استاد करना है उस्तादी दे काम सारे करी तरह वाले फंक्शन हो रहा है जी उस्तादी शगीर्दी का होने लगा मासा को बुलाओ जी उस्ताद करना है अच्छा अस्सलाम बहुत बड़ी तकरीब हो रही है जी साई फड़ के लो आ लो مشيها مشيها على اساس الروح مشي वो मुआफ़ है किधर कोई तक फलाने कालू कोई चैलेंज नहीं कर सकता सही का उस्तादी शगीर्दी हो रही है जी वो ऐश माना هذا يكون معترفين يا استاذ साजी सरा कर صور صور एक मिनट ऐसे रखना माशाअल्लाह तबारक والله يستاهل مبروك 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 الله يبارك فيك कुछ किंतु है भाई पूरा ये कर रहे हैं अब्दुल अजीज और मैं पहले साल पूछ रहा था नहीं पहले बैठ था तकरीब में बहुत से दोस्त ये वो जो परसों किया था आया थी वही थी ना इनके मुंह पर ये पहला साल खत्म हो जाता है अच्छा जी ये मुंह पर करना जरूरी है मुंह पर ही ना कराओ ना खत्म मुंह पर استاذ يلا عمر माशाअल्लाह يلا يلا اني احسن سوي مصورات ربع الحسين الدار يا माशाअल्लाह ये उस्ताद जी के शागिर्द हैं انا عاوض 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 انا عاوض استوى علينا عاوض تعال اسلم في استاذ बहुत अच्छी तकरीब हुई है जी هو نصور وخلاص لكم مجال للي بتصور لا لا بس يا لا عندي هذا استاذ سعود لا لا سلم بعدين عشان كمل لا بري اصدق مع قبل ضغط اوكي كان لا على مستوى العمر ايوه شوف العمر خلاص
انت في راسك؟ روح رغيس روح صور معك. لازم ثاني نفر قديم. ايوه روح الاستاذ. ايه هذا جنب كل هذا بتشوف شامي خلاص نمشي؟ لا ما في يمشي محمد راضي يعني يمشي لسه عمي كم شهر تمام زبردست زبردست خلاص محمد العسيمي محمد العسيمي شقرت عند عدنان ما في مشكله طيب يا اخي اول نعتزل بعدين هذا بيت هذا بيت شوف هنا والله لا ترتبط جبتوه هلاوه خلاص هو شوف في شقردي الحين في شقردي اوكي همون جميع ايش؟ خلاص عشان في شقردة الحين كبار يوم ما في مشكلة خلاص وقت هذه يوم مو يجي كل يوم كل يوم عشان الحين يجي 10 ما في مشكلة امشي روح هنا جبل هنا اليوم ما في مشكلة تعال تعال بو اقول تعال بو ما شقردة الحق لما كلمت شريعة صديق خله ابو نواف وين شرطه ابو نواف تعال دقيقة تعال بالله بالله سعود تعال شوف اسمعني عشان ما في زعلان يجي 4 اوكي واحد مرة واحد في بعد 4 يجي مرة حلو اول خلنا نخلص شقردة هذا بس صورة كم طيب انت مصور من ورا عشان تصورون شيء مهم اهم من الصورة خلوا يصوروا يتجاوروا شويه ياكل حلاوه خذ حلاوه وين خوي معتز عدل لا لازم يا ابوي لازم كذا انت تقلب كذا يا ابوي صح
عمر من هذا انا اللي بناول प्यारा फेस करके ना मुस्कुराहट जबरदस्त जबरदस्त है वो जबरदस्त स्माइल बहुत जबरदस्त राम भाई मोहम्मद ਉਹ ਕਾਪੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫੜ ਕੇ ਤੇ ਲਿਖੀ ਆਵੇ ਕਿਹਦਾ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ਗਿਰਦ ਪਿਆ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਪਈ ਜੇ ਕਾਪੀ مبروك مبروك محمد حسین عدنان جعفری ਦਾ ਸ਼ਗਿਰਦ ਪਿਆ محمد حسین जनाब जी के नए शागिर्द हुए हैं जी मक्का शरीफ में ये तकरीब हो रही है في عندهم شيء फार्म हाउस में واحدة خاصة خلاص شوي पिजन लवर ग्रुप आपको दिखा रहे हैं जी वीडियो هذا مشكلة بس خذ صورة معاه أنا وجه مسابقة صح طيب الحين عشان بالنسبه للاستاذ شاگردي عدنان نو ਲਿਆਓ ਇੱਥੇ ਤੇ ਉਹ ਸੇਮੀ ਨੂੰ ਲਿਆਓ استاذ تعال هنا عشان الحين ايش من الشاگرديه اللي اخذ الحلاوه शादी शागिर्दी हो रही है जी ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਕਰਾਂਦੇ ਹੋਣਾ ਆਈਏ ਸ਼ਗਿਰਦ واحد واحد كم شاگرد ايوه لما شوف لي هنا شوف لي هنا ايوه ايوه كده تعال يا معتز تعال طيب بيج بيج هو كبير شوف بس هنا مبروك مبروك دقيقة حلاوة 100 باين امسك كده ايه هذا ضباط ضب كده مبروك مبروك يا شيخ مبروك شكرت باقي شكرت حقه ثاني مرة ثاني خلاص ابو عزوز عشان خلص وش درى انا من فيها رؤيا يا الرسل الصافع كذا عشان توانع يلا شوف لي هنا طالع بينه طالع شيل انت قانون هاتوا دري كلنا هاتوا دري صحيح انتوا دري قالوا خلاص خلاص دي حلاوة دي حلاوة زي يا ولد كبير يا شيخ هو الاستاذ خلاص كل يا شيخ خلاص خلاص مبروك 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 الثالث منهم من الثالث عدنان باقي الثالث منهم كم باقي في شقيق ثاني تمر اقول
كل اللي شايفه شوف الحين خلاص طيب مين عدنان هاي عدنان فين الشقرد حقك؟ لا فرحان محمد العصايم مشغل هنا حبيبي ايوه خلي يد اللي كده شوف هنا ده نشوف خلي يد اللي كده شوف هنا ايوه سعد الخضره هلاويه اوكي اتحاد الوقت ما خلي هنا خلي كده ما في اكل هنا اقول خلاص مبروك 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 يعني من يقول لي هذا نعم مبارك ما تحط هنا عليه يا عباد شوف هنا لسه ما خلص في باقي هدايا انصر طيب الهدايا ما سلمتوه شوية يا اخوان لسه ما انتهينا يا ابو عمر فين فريقكم؟ فين ابو عزام؟ ها؟ ابو عزام فين؟ يا ابو عزام ابراهيم ابو عزام توفيق تعال يا ابوي تعال بس ضم انت لا يا ابوي تعال ايه في واحد بيركب شقر ايوه خير هذا الحلاوه هاي في شقر جديد ها؟ ايوه ماشي هذه خلصنا بعدين كله شقيرديه مع الاستاذ هذا اللي داقم يركز فيه ما يقدر بس لا تعطي الواحده لا هذا بقى حلو كويس ابقى هنا بعد المنظر صور شقرد هذا لا خلي هذه ابيض كبير امسك العقد امسك العقد سعد وين توفيق؟ طيب تبغى خلاص انت حلاوه لا خلي زرته مجرد نبغى يكبر صار مبروك شو اللي هنا خليك مبتسم طبيعي مبروك ما شاء الله في احد كمان ولا خلاص اللي هنا بس ابراهيم يعني انا كل يوم صار يا شيخ ايش المشكله هذه معك الله يهديك هاي السنه عشان تدوا له هديه صاصه ادوا له هديه حقه ايوه كذا شويه لا عكسها كذا كذا شوف كذا ايوه دقيقة يا مو دقيقة خليها كذا لو طلع بس ما نبي थोड़ा सा चांस दियो
معتز فيها هدية ديال الأستاذ. أستاذ. يا أبو عمر جيبوا الضيف ويجيبوا الأستاذ عشان تديله الهدية. يعني ما تيجي. يا شيلتك ذاكر. ايوه خلاص ايوه انت قاعد فين رايح؟ خلاص الهديه دي اين سمهم تلصق فيهم جرب اي اما فرنسي فراجع بتشيو. تعرف اللي من كل شيء عنده ورق وقت استنى شويه. شو هنا؟ احمد صب مين الفريق تعال احمد روح يا محمد تعال احمد بس قدام يلا كله دف كامل كله وضع دف استاذ نديم ولا تاب هذا دف كامل خلاص تمام ليه كده ميلو كده يا ابو ما تتخرج شوي ها شو هنا؟ انت تكلم هذا ولا تعرف سعودية ها؟ ان شاء الله ان شاء يا الله. اخوان نسيبوا هذا انت جيت نصوص انت تسوي انا خلص انا وصيب العربية اخر قلت لي من هنا هذا في هديه هذا حق مولانا هذا زي الثاني زي واحد الثاني انا قاعد احنا قاعدين من اول هنا مشان نسوي انت قاعد تسرع الصف هنا واحد طيب هذا بس انا خلاص اروح لسه ليش في هديه حق بوبي دبل جيفت ارفع तो थोड़ा जरा ऐसा ना करो मैं पीछे हो चुके हो यहाँ से थोड़ा ऐसा करो नीचे थोड़ा डाउन करो ना ها زبردست هذا جاب مية ما شاء الله تبارك الله. أبو شنو هنا هنا خلاص شكرا. طيب يا ولد هذا الصور معنا المالكي خش صور معنا ما شاء الله تبارك ايه عايز المالكي هذا المالكي ما هو تنشي هذا المالكي يا شيخ يا شيخ بسرعة الصورة كلها ايوه بسرعة عرفان صاحب عرفان صاحب
मैं बात बनाना मैं हूँ जवाल क्या करना है हाँ मेरी कितना पाया फट के लावे हाँ जी नहीं आज देखा ऐसा ठीक है ओके सर عصام صور توفيق صور يلا خلاص قلت لسه ما خلصت شاگرد ساين फोटो जाता है जिसका आ रही है ايوه हेलो خلاص माशाल्लाह صور نفسك كمان صور और ठीक है पता है शाबाश भाग कोई बात ज़्यादा स्पेशल पड़े هذا ايفون 6 ها انا حسدها انت بطاريه بعد الحلاوه ولا انت قاعد التزمت ما انت طيب والله خاف منك इमरान किधर गया माशाल्लाह सही से देखो क्योंकि थे मैं ये बनाई है ना